وضع العراق، اختصرها بهذا الكلام كله. اسمع. الحسين بن علي انقتل في كربلاء، مو تمام لولا؟ لحد هاي اللحظة اكو ناس يميلون ليزيد بن معاوية، ما يميلون للحسين لغاية هاي اللحظة. فاللي يصير اني اروح اعيد يزيد بن معاوية؟ اني اتجاهي للحسين، هذا رأيي يا اخي، اني مع الحسين، هذا رأيي. اكو شاعر اموي، يعني اصله اموي، محمد مجذوب، هذا بالستين اجى لبغداد مؤتمر الشعراء، عزموهم راحوا للنجف، فشاف رجل كبير السن متشبث بالشباك مال الامام علي ودا يبكي، امرأة كبيرة السن هذا، فقال ليش هذا المنظر ما يصير على قبر جدي معاوية؟ ليش ما يصير؟ هو جاي يسأل نفسه، فنظم قصيدة عذرا أبا يزيد، اعتذر جده يزيد، هو يعتبر هو أموي، إيه، فيقول له قم وارمق النجف الشريف بنظرة يرتد طرفك وهو باك أرمد، تلك العظام أعز ربك قدرها فتكاد لولا مخافة ربك تعبد. لو ما يخافون الله يعبدوها العظام مال الإمام علي. هذا رجل أموي بس عرف وين الحق وقال كلمة الحق. فأنا مو يجيني زعطوط واقف ليش تمدح فلان وليش تمدح فلان. شخص يموت رئيس وزراء ما بجيبه دينار ما مدحه، ويجون هسه، يجيني هسه باسبوعين عنده 3 مولات، شهادة مزوره، رواتب محرمة، مو تمام لولا؟ تعيينات هاي الشباب، خلي يطلع لي واحد متعين. هاك شوف هذا الرجل شايل هاي الورقة. اريد علاج. الاخ هنا، الاخ قدامكم، الاخ عصام احد اصدقائي، عمره 40 سنة، اتحداه اذا عنده طابوقه بالعراق، اتحداه يقول عندي طابوقه، اتحداه. وانا اكبر منه، انا بقد عمره خادم الدولة وما املك طابوقه بالعراق، ليش؟